السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب فيكم بجلستنا العاشرة بمادة الأدفانس SQL Programming. جلستنا اليوم رح تكون بلغة التحكم بالتدفق والمؤشرات Control of Flow Language and Cursors. طبعا هي من ال SQL Transact SQL رح نتعلم مجموعة من عناصر التحكم بالتدفق، ورح نتعلم كيف نتعامل مع الكيرسرز او المؤشرات وشو هي الكيرسرز. بجلستنا وقت كنا عم نحكي عن التوابع بلشنا نحكي شوي عن البروسيجرال بروجرامينج بالتي اس كيو ال، كيف نحن بنسوي برمجه اجرائيه بالتي اس كيو ال. اليوم رح نحكي بشكل اساسي شان كتله من التعليمات اللي هي begin end. رح نحكي عن الوايل لوب والبريك والكونتينيو. هذول من التعليمات المفتاحيه اللي موجوده بالتي اس كيو ال. في عندنا الجو تو اللي هي بنستخدمها لحتى ننتقل لمكان معين بقلب الكود تبعنا. في عندنا تعليمات الاي سي ال، عندنا الريتيرن، عندنا فور، وايل، وعندنا سكيل. طبعا هذول التعليمات يفضل اي شخص بده يشتغل بالتي اس كيو ال يكون بيعرفهم، بيعرف كيف يستخدمهم. ثاني تعليمات الصيغه العامه لتعليمات الاف ال هي if boolean expression not اقواس. boolean expression يعني هذا شرط او تعبير شرطي بنسميه، يعني نتيجته اما بدها تكون منطقيه اما true or false. فبيكون عندنا boolean expression اذا كان محقق البوليان expression فبينفذ تعليمات الاف، اذا كان غير محقق بينفذ تعليمات الالس اذا نحن كنا الالس اوريدي حاطين مثلا نور اياه. كملاحظات على الاف الس ممكن تكون التعليمات تبع الالس اس كيو ال ستيتمنت وحده، او ممكن يكون بلوك اوف ستيتمنت. البلوك بتبلش ببيجن وتنتهي بان، اما ك اس كيو ال ستيتمنت فينا نحط اس كيو ال ستيتمنت وحده. فاذا كان الشرط محقق بننفذ اما اس كيو ال ستيتمنت وحده يمشي الحال بدون بيجن اند، او مجموعه من التعليمات بنحطها بين بيجن اند. ممكن بشكل اوبشنال نحط علامه الايلس اذا كنت انا مضطر لها، اذا كان الشرط غير محقق ممكن ننفذ تعليمات ثانيه كمان فينا نحطها ك اس كيو ال ستيتمنت وحده او فينا نحط بلوك اوف ستيتمنت. خلينا ناخذ مثال رح ننفذ هذا المثال. قولوا لي اياه هيك تمام. يلا شو عم نساوي بهذا الكود؟ شو عم نساوي هون بهذا الكود؟ عم نشوف وسط الاسعار، اذا كان وسط الاسعار اصغر من 15 فعم نطبع هذول الجملتين بس، والا عم بطبع لا recital price is more than 15. كملاحظة أولى use box هيك ما إني يستخدم قاعدة بيانات الباص إذا بتتذكروا هو تعليم كبير. الشغلة الثانية إنه نحن هون عندنا جملتين بدنا إياهم يتنفذوا إذا كان الشرط محقق. كمان هيك حطيناهم ببيجن اند. لا طريق ما بدها تذكير اند، هي مو مثل الفيجوال بيزك. الفيجوال بيزك كنا نحط اند اف، هي ما في داعي للاند. بس اذا كان عندي تعليمه واحده انا مثل الايلس عندنا تعليمه واحده ما كان في داعي نحط بيجن اند، كان فينا نحط بيجن اند وما في مشكله صحيح بتضل.
يعني فيني احط begin end بهالطريقة بتضلها صحيحة. اوكي هلا تعليمات البرنت هي بتطبع بالمسجز، يعني كل شيء انا حاطه برنت بيطبع لي بالمسجز. تعالوا ننفذ. طبعا التنفيذ لازم يكون الكود كله. لازم طلع عندي الافريج تايتل برايس از مور ذان 15. قديش عنا الافريج برايس؟ تعالوا ننزله لحاله. لازم حددته ونفذته لحاله هو 59.65. هلا هو بالحقيقة إذا نفذتوه عندكم قبل ما تعملوا أي تعديل بيكون 14.9، بس لأنه نحن معدلين امبارحة عليه الأفرج بالدرس تبع امبارحة فطلع أكبر، طلع 59.5. هون لاحظوا إنه أنا بشرط الإف استخدمت تعليم السلكت، أعطتني نتيجة واحدة، هي النتيجة قارنتها مع ال 15. ناتج عملية المقارنة شو طلع عندي؟ طلع عندي إما true or false. ناتج عملية المقارنة طلع معنا true or false. واضحة في سؤال؟ طيب في سؤال شباب؟ لاحظوا نحن ما بحاجة فواصل منقوطة، يعني ما في فواصل منقوطة، ما في شيء، بس كل تعليمي على فكرة. مثال ثاني، شوف هذا المثال. مثال بهذا المثال نحن عم نعمل نيستنج بالاف ايلس، عم ندخل الاف ايلس بقلب بعضهم البعض. اذا كان الافرج اقل من 15 عم نطبع هي، والا لاحظوا انه هذول التعليمات الاف الداخليه هي ضمن الايلس. اوكي اذا كان هذا الشرط فيكم تستخدموا الاقواس. اذا بدكم بعض الطلاب احيانا بيكونوا مبتدئين، بس مو انتم شطورين. بعض المبتدئين نحن بنخليهم يحطوا الاقواس كرمال توضح العمليه بشكل اكبر. لاحظوا هون بينت هلا الاف ايلس الثانيه هي ضمن. كان ممكن نحطها بالاف وناخذ تبع الاف ونحطها بالاف هيك. طبعا المعنى بيختلف، المعنى بيختلف لانه اكيد اذا كانت اصغر من ال 15 خلص اني قارن اكيد ما هتكون اكبر من 15. يعني هذا الشرط مو منطقي اني احطه هون، بس نحن عم نقول هون نحن فينا عم نقول فينا نفوت نعمل النتد ايش ايلس. فالنتنج ممكن يكون بقلب الاف، ممكن يكون بقلب كيف؟ خلينا نكمل. بالمثال الثالث هون تعالوا نشوف المثال الثالث. بالتي اس كيو ال فينا نعرف متحولات. هون عرفنا متحول اسمه مسج. تعريف المتحولات بنستخدم كلمة الديكلير لحتى نعرف متحول. المتحول بالتي اس كيو ال لازم يبلش بآت إذا كان لوكال، إذا جلوبال بنحطه آت. اوكي بعدين بنحط النمط تبعه. فهون عرفنا متحول اللي هو المسج. النمط بار شار 50. هلا هون شو عم نساوي؟ عم ناخذ عدد الكتب اللي صار اقل من 10. اذا كان عدد الكتب اللي صار اقل من 10 اكبر من الصفر شو هنحط بالمسج؟ لاحظوا تعليمة ستيب، معناها نحن فينا نعرف متحولات باستخدام
الديكلير فينا نأسس قيم للمتحولات باستخدام تعليمة set. فهون عم نقول set as message equal هي المسج اللي هي there are several books with prices less than 10. These books are. بعدين عم بعمل select titles from titles where price أصغر من 10. يعني هون عم نعمل selection للكتب اللي سعرها أقل من 10. بنفس الطريقة رح نشوف إذا كان في كتب بين 10 وال20 ونعرضها. بنفس الطريقة إذا كان في كتب أكبر من 20 كمان نعرضها. فنتيجة التنفيذ رح يطلع عندي الكتب اللي أقل من 10. طبعا البرنت هي بتطلع بالمسجز، يعني الرسائل اللي بتطلع عندي وين بتطلع؟ بتطلع هون بالمسجز. يعني زي several books with variable prices اللي هن هدول أول تعليمة select. بعدين كتبنا many books are very expensive. هدول هن الكتب expensive books. هلا مثل ما خبرتكم انه نحن معدلين شوي بالبيانات عنا، فكرمال هيك ما طلع عنا كتب بين 10 وال20 كأنما طلع بس عنا variable price والexpensive. ما طلع عنا الخيار الأول اللي هن less than 10. فبالتالي هون كمان عرفنا متحولات. نعرف متحولات باستخدام تعليمة الديكلير. فينا نأسس قيمة لمتحول باستخدام تعليمة السيت. فينا نستخدم تعليمة الاف لحالها بدون إلس. لاحظوا هون اني انا استخدمتها لحالها بثلاث اماكن. في سؤال؟ ننتقل للتعليمة اللي بعدها هي تعليمة الكيس. تعرفوا تعليمة سويتش بلغات البرمجة؟ شو بتعمل تعليمة سويتش بلغات البرمجة؟ مثل السي بلس بلس والسي شارب والجافا. سويتش ايه؟ هلا التعليمات الكيس هي اذا كان يعني بدل ما اقول اجي اقول if else if else if else، فانا فيني شوف متحول هل هو بحقق القيمه الاولى او القيمه الثانيه او القيمه الثالثه او القيمه الرابعه. في عندنا نوعين. من الكيس، اما سمبل او سيرش، يعني اما نمط بسيط او نمط اكتشاف. خلينا نشوف النمط البسيط. النمط البسيط بقول case input expression، يعني حسب input expression إذا كان when expression إذا كان بحقق القيمة الأولى فأعطيني الريزولت. هي طبعا فينا نكررها n مرة، يعني هي التعليمة فينا نكررها n مرة. ففيني يقول when هيك بهالطريقة، يعني كيس متحول إذا كان بحقق الاكسبريشن الأول أو الثاني أو الثالث. إذا هو حقق واحد من هدول فبعطي الريزولت بناء على الاكسبريشن. هيك بنحط هول الحالات. هلا حتوضح معنا من خلال المثال. إذا ولا حالة اتحققت فبنفوت على الإلس اللي هي اوبشنال. فهي مثل if else. بس هون بدل ما نقول if else بنقول كيس للإكس مثلا، كيس لمتحول. إذا كان بحقق القيمة الأولى فرجع لي النتيجة الأولى. لا، إذا كان بحقق القيمة الثانية أوكي رجع لي النتيجة الثانية. لا ما حقق بحقق الثالثة اوكي رجع للنتيجة الثالثة.
اذا ما حقق ولا واحدة شو بيرجع لي بحقق لي الايه. مجرد انه حقق واحدة خلاص بكون انا وصلت للي بدي. هذا النمط الاول بنسميه النمط البسيط. هلا في النمط الثاني، النمط السيرش، النمط البحثي. هذا تماما ايثيوس تماما، بس بطريقة شوي منمقة. قول كيف بدون ما احط بعد شيء. وين بكون الاكسبريشن؟ يعني اذا تحقق هذا الشرط برجع لي هي النتيجة. فيني هي كررها قد ما بدي. شرط اول، شرط ثاني، شرط ثالث. اذا ولا شرط تحقق وين بنفوت عليه. تعالوا نشوف مثال. قولوا لي هذه تبعهم. شو رشيد، واضح المثال؟ هي مستخدمة شيء من قبل. هلا بجوز انت ما بتعرف السويتش بلغات البرمجة. هلا اول شيء نحن عم نجيب استعلام، يعني انتو هاد نحن عم ننفذ استعلام. الاصل هو شو؟ استعلام، وليكن select price as price from title where price is not null order by type. يعني عم نجيب كل الاسعار اللي هي شو not null. هلا اذا رجعنا النتيجة معناها شو هتكون عمود بهذا الاستعلام، صح؟ هلا هو الاصل شو رجعوا type. select type price as price. اذا نفذنا هذا شو هيعطيني type والبرايس. بس طيب هون مزعج. يعني بالنسبة لنا هون في عنا موسكو. شو هي موسكو؟ شو هذا الاختصار؟ أنا كشخص خارجي ما بعرفه. بابيلر كومب شو هذا؟ ما بعرفه. اوكي؟ سايكولوجي ماشي الحال، أما تريد كوب ما بعرفه. قال أصحاب الخبرة قالوا لنا الموسكو هو المودرن كوكي. البابيلر كومب popular computation او popular computing مثلا. التريد كوك هي التراديشنال كوكينج. طب شلون انا بدي استبدل واحدة بواحدة؟ بستخدم الكيس. كيس تايب، يعني هون نحن شو بدنا نشوف قيمة التايب. كيس تايب popular فالنتيجة شو بدها تكون؟ popular computing. انتبهتوا؟ يعني إذا كان قيمة التايب هي popular فرجع لي popular computing. most code رجع لي modern cookie. business بس رجع لي أبحث كثير. psychology trade cook traditional cooking. إذا قيمة التايب ولا واحدة من هذول is not yet categorized، يعني غير مصنف as category. فبالتالي معناها الكيس شو بدها end. لاحظوا هون صار النتيجة المعادة هي منطقية أكثر. يعني أوكي صار في عندي business modern cooking psychology traditional cooking إلى آخره. انتبهتوا؟ فاستخدام الكيس بهي الطريقة.
في عندنا مثال ثاني بالكيس هو مثال للبحث. هلا بالمثال الاول عم نقول هل التايب هو القيمه الاولى والقيمه الثانيه والقيمه الثالثه، بس كان فينا نقول بتقولوا لي هذا المثال. طريف ما فهمت سؤالك، شو قصدك فيه؟ بهذا المثال الافضل نحطها جروب باي. بالاول منطقي فينا نحط جروب باي صح؟ بس ليش جروب باي؟ لانه هون نحن عم ناخذ البرايس، يعني فينا نعملها، يعني مو خلاص فينا نساويها، نعمل جروب باي مثلا كاتيجوري ونعمل سم، ما بخير يعني مشكلة حذفها، هيك قصدك؟ جروب باي تايب تخيل، يعني عملنا جروب باي تايب احنا وبعدين عملنا كيف فهيك. لا هيك عملنا نحن الاساس نعمل جروب باي تايب، تمام، بعدين حسب التايب مررناه على الكيس. لسه في سؤال على هذا التمرين؟ طبعا اذا كنا محتاجين هالشيء. طيب خلينا ناخذ التمرين الثاني. قولوا لي يا هذا التمرين. هذا النمط الثاني النمط البحثي بسميناه سيرش كيس. بالنمط الاول كنا عم نعمل كيس على اكسبريشن، يعني وقت عملنا كيس مثلا على التايب اذا كان بيساوي القيمه الاولى وين القيمه الاولى وين القيمه الثانيه. هلا بالنموذج الثاني من الكيس اللي نحن فينا نستخدمه فينا نقول سيلكت كيس بدون اي اكسبريشن، فورا وين هذا الشرط محقق بنحط كونديشنز وليس values، يعني بنحط شروط وليست قيم. طبعا اذا كان البرايس not yet price، اذا البرايس اصغر من 10 the responsible title، برايس اكبر من 10 بين ال10 وال20 copy table title، برايس مثلا اكبر اذا كان البرايس يساوي select price from title، هون صار في عندنا شرط sub query، هي sub query فينا نقارن معناها مع sub query بقلب الكونديشن، فالكتاب بتصير database book مثلا، والا بتكون expensive book. فنحن فينا نمشي معناها بهي الطريقه بالكيس، يعني بيكون احنا عندنا شو؟ بيكون عندنا conditions، ما بيكون عندنا فقط قيم بالوين. اوكي، في سؤال؟ سهلين هدول الشغلات ها؟
مين اول مرة بيشوفهم ومين بيشتغل فيهم؟ لا صدقوني ما في اصعب من هيك، يعني اخر شغلة هي حلقة الوايل، بجوز الكارثة بتلاقوا فيها شوية صعوبة. يعني كل اللي شاغل قواعد بيانات بدون نشتغل فيهم. اياد بيشتغل فيهم اياد؟ انت شغال فيهم، ورشيد طريف. بالاوراكل. شو لساتك مصر على اوراكل لما حبيت اس كيو ال سيرفر؟ لما حسب السوق من سوق؟ هيك شيء. بال 2004 2005 يا ربي طلعت على ماليزيا. كان في شركة ضخمة عم نشتغل معها بماليزيا، اسمها إيريز. بتشتغل بالسمارت كارد، بتشتغل بالبوابات الإلكترونية بالمطارات. فاجتمعت أنا والمدير المعلوماتية هناك، فنحن كنا نشتغل بوزارة الداخلية على سيستم الدي بي 2 A1400. السيستم ضخم، يعني هو كان قريب لأنه مين فريم، يعني لأنه يكون كمبيوتر، يعني سيرفر محترم مو حي الله. فدار نقاش بيني وبينه، هو مو مشتغل عليه، هو كان من انصار اوراكل، انه ما في بالدنيا شيء احسن من اوراكل. والله الاي 400 اللي بيقول لي انا عم بشتغل عليه احسن من اوراكل، فهو كان من انصار اوراكل. فهلا وقت عم تقول لي انه انت بتشتغل اياد اوراكل، فحسيتك من انصار اوراكل. طبعا الفاشن على فكره هلا اياد، ما بعرف اذا انتم مشتغلين بالمعلوماتيه، الفاشن يعني قواعد البيانات حتى اوراكل صارت. هلا اوراكل ما اقوى يعني الاس 400 هو حلاوته سيرفر متكامل مبني على الدي بي 2. بس هذا النموذج من قواعد البيانات بالمواقع الضخمه جدا فاشل. يعني اوراكل ولا اس كيو ال سيرفر ولا دي بي 2 اللي نحن عم نتخانق عنها صاروا متجاوزينها بمراحل. هلا الشغل اذا حدا سمعان بالنو اس كيو ال، سمعانين بالنو اس كيو ال، وطبعا اي موضه قديمه ظهرت وبعد ما ظهرت الريليشنال داتابيز مع لا لا مو اللينك. هلا مثل فيسبوك شلون بيخزن بياناته؟ فيسبوك، جوجل، تويتر، ما تستخدموا لا اوراكل ولا شيء، بسموه صاروا عم يشتغلوا على شيء اسمه نو اس كيو ال. النو اس كيو ال يعني هو من كثر ما جماعه كانوا محاربين الريليشنال داتابيز قالوا نو اس كيو ال، يعني ما في اس كيو ال. بس هي لا، هي هذا المصطلح بيسموه نوت اونلي اس كيو ال، يعني انه مو الشيء الوحيد بالعالم هو فقط الاس كيو ال، فراحوا باتجاه نوت اونلي اس كيو ال. حقيقه الفيسبوك بيشتغل على قواعد بيانات اسمها مانجو. سمعني فيها المانجو؟ المانجو هي نوع من النو اس كيو ال اللي بياخذ سيمي ستراكشرز، بسموها سيمي ستراكشرز داتابيزز، وبتعتمد على الجيسون لتخزين البيانات وتوزيعها على سيرفرات حول العالم. ف فهذا النوع من انواع، يعني هذا الفاشن. في شيء اسمه كاوتش بيز، انا اشتغلت عليها مشروع. طبعا الكاوتش بيز انا المشروع اللي اشتغلته عليه كان بكل يوم عندنا بكل دقيقة في حوالي 1000 رسالة عم تتخزن. 10000 رسالة وصلنا بالبروجكت اللي عم اشتغل عليه، 10000 رسالة بالدقيقة. تخيلوا بالنهار ممكن يصير في ملايين الرسائل. فالكاوتش بيز يعني عليك هذا اللي بيشتغل بطريقة الأدو مضبوط طريقة الماب ريديوس، يعني تشتغل فيه جوجل، فيسبوك، وكل مواقع التواصل الاجتماعي، لانه عدد المستخدمين يعني مثل فيسبوك مثلا وصل بجوز لنص مليار او مليار مستخدم حول العالم.
ما عاد اوراكل تفيد، ما عاد هدول العالم كلهم يفيدوا. صار في عندك كلاود، صار في عندك سيرفرز، صار في طريقه ثانيه للتخزين. فالشيء اللي عم حاول احكيه انه مو كل شيء اوراكل. مو المشكله انه هي كثير سريعه، الفكره هي بالتوزيع. يعني بعمليه توزيع البيانات، بما انه هي سيم ستراكشر، بما انه الدوكيومنت هي بحد ذاتها بتكون كتله واحده، فعمليه توزيع البيانات بتتم على سيرفرات حول العالم، وعمليه استرجاع البيانات بطريقه الماب ريديوس بيوزع الحمل على السيرفرات اللي هم مستهدفينها. فهي فكره الانتشار حول العالم على سيرفرات حول العالم، فكره الماب ريديوس كيف فيهم يستخلصوا بيانات من الدوكيومنت اللي موجوده واللي عم بنعمل لها ريبليكيشن على السيرفرات حول العالم. طبعا هذا اختصاص يعني لحد الان ما في جامعه بتدرسه كثير. في بعض الجامعات الاوروبيه اللي بلشت تعليميا تحكي عن هيك مواضيع. على كل الاحوال not only SQL، يعني ما في مو بس اوراكل. هذا الشيء اللي انا كنت عم بحكي. يعني الداتابيز هي بتصير دوكيومنت اورينتد، اوكي؟ يعني ما تصفت فكره تيبل وفكره انه نحن البيانات مخزنينها في تيبل. صار دوكيومنت اورينتد، كل دوكيومنت لها كي ممكن نعمل عليها functions بنسميها mapping functions، reducing functions، نعمل reduce للداتا لحتى نوصل للريزولت اللي نحن بدنا اياه. ف that's it. anyway ما حديثنا نغوص في هذا الموضوع، بس انا كنت عم حاول احكي انه not only SQL، مو بس relational database ومو بس الاوراكل. ماشي. نرجع للوايل لوب. الوايل لوب بنقول طالما الشرط محقق من نفذ تعليمي او مجموعه تعليمات، ممكن تظهر عندي بريك او ممكن تظهر عندي كونتينيو. شو الفرق بين البريك والكونتينيو؟ البريك بتكسر الحلقه، والكونتينيو بترجع للشرط، بتكمل الحلقه بدون تنفيذ التعليمات اللي بعدها، وبترجع لوين؟ بترجع للشرط. خلينا ناخذ مثال. شوفوا لي هذا المثال. مين بيقول لي شو اللي بدنا نسويه بهذا المثال؟ عم نعمل لوب، صحيح؟ هي اللوب امتى بتكسر؟ امتى بتنتهي؟ وقت تصير الافرج 30 وما فوق. طيب اذا وصلنا لسعر الكتاب، اذا كان الماكس يعني اعلى سعر الكتاب اكبر من 100 كمان بنعمل بريك. صحيح. فبالتالي هون نحن عم نعمل حلقه طالما متوسط الاسعار اصغر من 30 واكبر سعر لكتاب ما بيتجاوز 100، الحلقه بتضل شغاله، بنضرب باثنين، بنعمل ابديت للبرايس ونضرب باثنين. هلا انا امبارح منزل هذا الاستهلاك، ومشان هيك ارتفعت عنا المتوسط ل 59.65. عرفتوا ليش وقف على 59.065؟ لانه نحن جاوزنا المتوسط ل
الشاشة. فنحن هنعمله على 90 هلا والماكس برايس 200. اوكي اذا نفذنا اول شيء عم يساوي عم ياخذ الافريج. تعال نشوف الافريج هلا قد ايه صار. 118. لاحظوا الافريج تجاوز 90. قديش الماكس برايس؟ 183. تمام. هلا هي فكره البريك انه تكسر الحلقه. تعال ناخذ مثال ثاني نحن نكتبه. رح نعرف متحول ديكلير. تعال نكتب حلقه تصبع الارقام من 1 ل 10. تعال نعمل ديكلير as x integer while as x اصغر من 10 begin and شوف إذا كان الإكس بيساوي 5 بيساوي 6 رح نعمل بريك هيك. إذا كان الإكس بيساوي 3 رح أعمل continue. بعدين رح نعمل برنت للآت إكس. برأيكم شو هيطلع؟ يعني اللوب هيك على وضعه شو النتيجة اللي حتطلع عندي؟ شو؟ رشيد عم نقول رح يطلع اكس، يعني اكس ما فيها قيمة. طريق 1 2 3 4 5. طيب خلينا رشيد انتبه للفكرة. اكس نل، الاكس نل فالكونديشن اساسا ما هيفوتوا. طبعا ما هيعطي شيء. بالتالي لازم نعطي قيمة ابتدائية للاكس مثلا 0. كيف نعطي؟ set at x equals 0. هلا هيك شو بيطلع؟ كمان بيعطيني مشكلة. اللوب هي انفينيت لوب صح؟ يعني دائما هيعطيني هيطلع الاكس وهيفوت بلوب غير منتهي. ليش؟ لأنه قيمة الاكس ما عم تزيدها. بدنا نزيد قيمة الاكس. set as x equal as x زائد 1. هلا بيطلع 1 2 3 4 5. حيطلع 0 1 2 3 4 5 6 ولا 0 1 2 3 4 5 ولا 1 2 3 4 5 ولا 1 2 3 4 5 6. شو برأيكم؟ شو شباب؟ هيبلش يبقى من 1 صح؟ رشيد عم يقول 1 2 3 بيكمل شيء. هلا نحن قايلين على 6 اعمل بريك وعلى 3 اعمل كونتينيو. البريك بتكسر الحلقه. طب الكونتينيو قال بيتجاوز التعليمات اللي بعدها بيرجع على الكونديشن. فبالتالي تعال نشوف شو هيطلع. طبعا 1 2 4 5. لاحظوا الاكس وقت كانت 0 بلشنا اكس 0. طالما الاكس اصغر من 10 بدنا الاكس 1. فحقيقة اول قيمة اللي هنطلعها هي الواحد اللي هي ما بتساوي 6 ولا بتساوي 3. فطبعا هي الواحد.
رجع على الكونديشن زاد الاكس صارت 2 لا بتساوي 6 ولا بتساوي 3. رجع على الكونديشن صارت الاكس 3 اللي هي ما بتساوي 6 بس هون ال 3 بتساوي 3 فبيعمل كونتينيو. كونتينيو بتخلص عن تخلص عن التعليمات اللي بعدها وترجع لوين؟ على الكونديشن. ليش ما طبعت صفر؟ لانه نحن عاملين تعليمة الزيادة باول اللوب. طب لو حطيناها باخر اللوب مين بيقول لي شو حيصير عنا؟ هيدفع 0 1 2 4 5 ولا هيصير شي مشكلة؟ أول شيء هيدفع 0 1 2 بس المشكلة وقت هيفوت على 3 هينتقل لتعليمة الكونتينيو اللي هي هتقصف عن هالتعليمتين وترجع للوايل لوب. فهيضل محافظ على الثلاثة ولا هيفوت بإنفينيت لوب عند الثلاثة. انتبهتوا؟ يعني نحن لو حطيناها بالأخير هيفوت بإنفينيت لوب من عند الثلاثة فهيضل عم يطبع شو؟ فهيطبع 0 1 2 وبعدين هيفوت بإنفينيت لوب كونتينيو كونتينيو. هلا هو طبعا 0 1 2 وعند الثلاثة فات بإنفينيت لوب لأنه ما عاد حتى يزيد الاكس. بس نحن وقت عملنا لها زيادة قبل هون صار عم يزيد بعدين عم يفوت لحتى يقارن مع الستة او الثلاثة. فالكونتينيو هو بيتجاوز التعليمات وبيرجع للكونديشن. هي نحن اللي بدنا نركز. طيب نكمل. التعليمة اللي بعدها هي الويت فور. الويت فور اما نعمل تأخير ديلاي او بنستنى لساعة معينة. فالتعليمة بتكون ويت فور ديلاي بعدين 0 نقطتين 0 0 2 0 2 سوري بنسكر سلة نجمة كوم سايكل. هلا هي شو بتساوي؟ بتستنى لثانيتين بعدين بنفذ التعليمة. انتبهتوا؟ هون إذا عملت اكزكيوت شوف هون تحت بتلاقوا بستنى ثانيتين. ولو قلت له استنى 12 ثانية مثلا هون هيستنى 12 ثانية فبيأخر بيعمل ويت فور ديلاي 12 ثانية. لاحظوا صار مستني 7 8 9 10 11 12 نفذ الثانية. أو فيني له تايم مثلا أنا بدي أخر ل 20 هلا 8 25 دقيقة و 58 ثانية. اوكي إذا عملت اكزكيوت هلا حينتظر للساعة 8 20 25 يعني هي 8 25 58 ثانية. اوكي لسه ما وصل مع 58 ثانية. هلا بينتظر بس تصير الساعة بهالوقت بينفذ التعليمات. هلا انا عندي الساعة 8:25 بس الثواني مو مبينة. يعني هو تقريبا بس هيقلب بعد 59 بتنفذ التعليمات. هلا صار منتظر 36 ثانية. اوكي هلا نفذها بعد انتظار 38 ثانية. فهو مجرد صار هذا الوقت بنفذ التعليمة. هي مفيدة بالسكيدجولينج. يعني أنا مثلا بدي نفذ التعليمات بس مو هلا. يعني أنا ببنك البنك بيسكر 4
بدي ينفذ تعليم الساعة 4 وبدي يطلع على الساعة 1، فممكن إني يشغل ويت فورس للساعة 4 بعدين بكمل تنفيذ. ايه لذيذة. هلا ضمن في شيء مقابل لها تعليم سليب باقي قواعد البيانات. طيب في سؤال على الويت فورس واضحة؟ رح ننتقل للتعليم اللي بعدها او الموضوع الثاني بجلستنا اليوم اللي هو الكيرسر المؤشرات. لحد الان كل شغلنا مع قواعد البيانات. اذا بدي اجيب بيانات فبجيبها من خلال تعليمة سيلكت وباخذهم الروز كلهم، صح؟ يعني لحد الان وقت عم نعمل سيلكت مثل باخذ الرو ككتله. طب انا ما بدي اياهم هيك، انا بدي امشي عليهم سطر سطر، بدي اقلبهم انا هيك على كيفي. تتذكروا بلغه البرمجه للطلاب اللي درسوا عندي ويب سايت ديزاين تصميم مواقع الويب، ان كان عندنا بالافتراضيه ولا ان كان بالمعهد اللي دارس معهد، بالويب سايت كنا نعمل داتا ريدر. تذكرتوا داتا ريدر؟ وقت نمثل استعلام نعمل داتا ريدر. عرفتوا على شيء عم تحكي؟ هلا مو مشتغلين ولا مادة تصميم مواقع ويب مثلا او ديسكتوب ابلكيشن، تطبيقات ديسكتوب. طريق مين كان عندي بالاتش ام دي؟ كنا ننفذ استعلام على قاعدة البيانات وناخذ ريدر، نبلش نعمل ريد للداتا، ريد ريكورد باي ريكورد. anyway هذا هو الكيرسر. الكيرسر هو مؤشر على نتيجة الاستعلام، مؤشر على نتيجة الاستعلام، بحيث اني انا بحسن ايرور ريكورد. يعني بعمل ديكلير سوسو هو كيرسر اي متحول فور، لا يعني بنعرف مؤشر على نتيجة استعلام معين. select نجمة from title او select price from title. هلا عادة نحن لو نفذنا استعلام select price from title شو رجالي؟ برجالي كل الاسعار اللي موجودة بجدول التايتل، صح؟ هلا وقت قلنا declare سوسو كيرسر 4 انا عم عرف مؤشر لهذا الاستعلام، فنتيجة الاستعلام هون ما حتظهر عندي كلها، وانما من خلال هذا الكيرسر من خلال سوسو بحسن وصل للنتيجة ريكورد باي ريكورد، يعني سجل. هلا موجود هيك كيرسر بالاوراكل، صح؟ بالتفتيش هي مشتغلين كيرسر على اوراكل، معقولة ما حدا بالبي ال اس كيو ال مو مشتغل على الكيرسر؟ فنحن هون شو بنعرف كيرسر، بعدين بنعمل اوبن للكيرسر، بعدين شو بنساوي؟ فيتش next from سوسو into. هون مضطرين انه نعرف متحول
هنعرف declare as p اللي هو المريض، بنقول له into as p. هلا طبعا هون فينا نطبع print الاد بي، يعني نحن عم ناخذ الريكورد وين عم نحطه؟ هون الريكورد هو عباره عن فيلد واحد عم نحطه بالبي، بس ممكن يكون عم باخذ تو فيلد. انا اعمل برنت للاد بي بعدين كلوز للكيرسر اللي هو سوسو ودي الوكيت لا. فبالتالي هون نحن عم ناخذ نتيجه شو؟ عم ناخذ نتيجه فقط اول سطر، يعني نحن عم نعمل فيتش نيكست اللي هو اول سطر. اوكي، لو كنت بدي اخذ متحولين بتعليم السلكت دي الوكيت بتعمل فري للريسورسز اللي محجوزه لهالكيرسر. تعمل فري للريسورسز المحجوزه لهذا الكيرسر، يعني هذا المؤشر كل شيء محجوز له تعمله دي الوكيت. طيب فبالتالي شو هو الكيرسر او المؤشرات؟ تسمح المؤشرات بالمرور على نتائج تعليم السلكت سطرا سطرا، ومن اجل كل سطر من الاسطر يمكن اجراء معالجه محدده. فنحن شو عم نساوي؟ عم نمر عليهم سطر سطر برمجيا. هلا صيغه الاس كيو ال او الصيغه العامه للكيرسر قولوا لي اياها بالله. طبعا فيها كثير، نحن حطينا لكم مثال لابسط استخدام للكيرسر. هذا المثال هي الصيغه العامه. طريق وين فصلت عندك المحاضره؟ وقت بلشنا بالكيرسر. طيب هلا الكيرسر نحن حكينا انه هو بستخدمه لحتى انه يتعامل مع البيانات سطر سطر. تعليم السلكت رجع لي بيانات كتله واحده، الريزولت كتله واحده. الكيرسر بيرجع لي البيانات بحيث اني بحسن اتعامل معهم سطر سطر، يعني فيني اعمل فيتش لسطر ورا سطر ورا سطر، وكل سطر ممكن يكون له معالجه خاصه فيه. فاول شيء نحن بنعمل ديكلير للكيرسر، هي الصيغه العامه ديكلير كيرسر نيم بعدين كلمه كيرسر. عندي الخيار الاول اللي فيني احطه اما لوكال او جلوبال. لوكال يعني انا اذا كنت عم اشتغل ببروسيجر معين، فمجرد اني طلعت من البروسيجر بينعمل دي الوكيت للريسورسز اللي حاجتها. الجلوبال ضمن السيشن اللي انا عم اشتغل عليه، اذا كان في اكثر من ستورج بروسيجر بينفذوا على نفس الكيرسر. طبعا اذا كان جلوبال بدنا نعمل مينتين لوين واقف الكيرسر. الخيار الثاني فورورد اونلي اور سكرول. الفورورد اونلي يعني انا فيني اقرا من الكيرسر فقط لقدام، ما فيني ارجع لورا. اوكي، يعني بعمل فيتش نيكست لاسفل للاخير، ما فيني ارجع لورا. السكرول لا، فيني اعمل فيتش نيكست، فيتش بريفيوس او بريوس، فيتش فيرست وفيتش لاست. اوكي، فالسكرول فيني انا اعمل سكرولينج بقلب الكيرسر. في عندنا كلمات اللي هي static, key set, dynamic, fast forward. static بياخذ نسخة من بيانات الكيرسر وبيحطها بالتيم داتابيز. طبعا هذول بيروحوا بالدي الوكيت. انتبهتوا؟ يعني فيني انا استخدم كلمة static. هون مشروحين طبعا كلمات بشكل اوسع. الستاتيك شو بتعمل؟ تجول عليها وين بيحطها بالتيم دي بي. نحن قلنا بالاس كيو ال سيرفر في عنده temporary database ذكرتوها؟ هي وين شرحناها التمبراري دي بي؟
مين متذكر وين شرحنا؟ امتى اشتغلنا فيها؟ اول درس او ثاني درس. هلا اذا كان الكيرسر ستاتيك، باخذ نسخه من البيانات وبيحطها هنيك، بعدين بقلب فيها شلون ما بدي. بمعنى انه انا بهمني الحاله الراهنه، ما بهمني اي تعديلات بتصير على الداتا بيز وانا عم بشتغل على هالكيرسر. كنت تتذكروا شغله انه نحن عم نشتغل، نحن فاتحين الكيرسر وعم نشتغل، ممكن بهاللحظه في ناس عم تعدل على قاعده البيانات، خاصة وقت بيكون عدد المستخدمين ببلش الوصول على التوازي على البيانات، هون بصير في مشكلة. اوكي لا انا ما بدي الحالة الحالية واشتغل عليها، ما بيهمني التعديلات بحط الست. الكيسة بتخزن نسخة من المفاتيح للريكوردز اللي رجعوا بالاستعلام. اي تعديل على البيانات بينعكس على الاستعلام تبعي. يعني انا بالتيم دي بس بخزن شو؟ بخزن الكيس. بالتيم داتا بيز شو بخزن؟ بس بخزن الكيس مفاتيح. واذا بدي استرجع البيانات صار تعديل عليها مو على المفاتيح، على البيانات بينعكس هالتعديل اللي عندي. اذا صار تعديل على المفاتيح مثل اني حذفت مفتاح او عدلت قيمة مفتاح، فبيحط بمتحول عام اسمه فيتش ستاتوس قيمة ناقص 2. من شوي حكينا المتحولات العامة للاس كيو ال سيرفر بتتعرف بالآت، يعني هذا متحول عام. في عندنا متحول عام هذا طبعا بالسيستم معرف اللي هو فيتش ستاتوس. إذا تم حذف أو تعديل على المفتاح فبنحط فيه قيمة ناقص. الدايناميك كل شيء تعديلات تمت على البيانات اثناء التجوال على البيانات. يعني الدايناميك كل شيء تعديلات تعدل على البيانات وتنعكس على الشغل اللي انا عم بشتغله بالفيوتشر. في عندنا ريد اونلي. الريد اونلي هذا بيمنع التعديل على السجلات المستخدمه من قبل المؤشر، بس طبعا يعني هو ما بيمنع التعديل نهائي، ما بيعمل لوك، ما بيقفل. هو فقط شو بيساوي؟ بيقفل على حاله، يعني من خلال هالكيرسر ما فينا نعمل. فاست فورورد يعني هن فورورد اونلي وريد اونلي. اوكي سكرول لوك هي بتقفل السجل الحالي بحيث ما حدا يقدر يوصل عليه، فكمان هيك فينا نحذفه او نعدله بنجاح. يعني اذا بدي اعدل سجل بعمل له سكرول لوك، بعدله بخلص بعدين بحرره. في عندنا الاوبتيمستيك. هي الاوبتيمستيك ما بتحط، يعني هي بتاخذ الاوبتيمستيك بتيجي بمعنى متفائل، يعني انا بتفائل انه ما حدا يعدل على الريكورد تبعي. اذا حدا عدل شو بيعطي؟ بيعطي خطا. تايب ووردنج اذا صار في تحويل بين انماط المؤشرات ممكن يعطيني خطا، بعدين نحط سيلكت ستيتمنت، وبعدين بالتعليم اللي بعدها اذا انا بدي اعدل على اعمده معينه بحط شو الاعمده اللي انا بدي اعدلها. طبعا هي صيغه العامه للكيرسر، اوكي، بس نحن دائما نستخدم هي الصيغه العامه. بعد ما كان افترض ان احنا لازم نفتحه ونعمل اوبن للكيرسر من خلال كيرسر نيم. فينا بعدين نستخدم تعليمات التيتش، فيتش نيكست، بريول، فيرست، ولاست. نيكست وين المؤشر تبع الكيرسر واعي تجيب لي الريكورد اللي بعده. اول ما نفتح الكيرسر بكون واقف المؤشر قبل اول ريكورد، بس نيكست بتعطيني اول ريكورد. الفيرست بترجع لي لاول ريكورد. اذا كنت انا عن قبل اول ريكورد فبتعطيني اول ريكورد، البريور بترجع لي ريكورد لورا، واللاست بتعطيني اخر ريكورد. طبعا بدكم تنتبهوا انه اذا نحن بدنا نرجع لورا
لازم نكون فاتحين الكيرسر كسكرول. اوكي، اذا كان فورورد ما كنت تستخدم البريور ولا الفيرست اذا كنت واصل للاخير. هلا وقت برجع سجل لازم افحص قيمه المتحول اللي هو اد فيتش ستاتس. قلنا بالاد فيتش ستاتس اذا كانت القيمه ناقص 2 فمعناها في مشكله صارت على السجل، اما تم تعديله او حذف. اذا كان بالفيتش ستاتس ناقص 1 يعني نحن طلعنا خارج المؤشر. يعني اذا كنا واقفين مثلا عند اخر واحد وقلنا فيش نيك فبيعطيني ناقص 1. معناها شو الشرط اللي انا لازم اوقف عنده اني انا خلصت المؤشر؟ يعني اذا رجعنا اذا كان الاد فيتش ستاتس ناقص 1 فمعناها نحن شو؟ ما قرينا. اذا كان 0 معناها قرينا بنجاح بنعمل برنت. تمام؟ فبالتالي نحن فينا ناخذ while at switch status equals 0 print لل t. هنعمل begin. هي بدنا نقرا البيانات كلها. انتبهتوا علي؟ بعد ما وصل للاخير بعمل switch للي بعده. هلا اذا عملنا execute هون شو حيطلع لي؟ حيطلع لي اسعار الكتب كلها اللي موجوده عندنا. بتلاحظوا اللي نال ما طلع لي. النال شو اعطاني؟ اعطاني فاضي. اذا ما بدي اطبعه فيني اقول له if not null، يعني فيني هون اقول له if as c is not null وقتها بس اطبع لي. فينا نستخدم الشرط while fetch status ما بيساوي ناقص 1. يعني طالما ما وصلت لنهاية لنهاية سوري لازم ناخده كله. ناقص 1 إلا وقت بوصل لحدود خارج حدود الكيرسر فبيعطيني ناقص 1. ناقص 2 فينا نستخدمه، بس انتبهوا إنه ناقص 2 إذا استخدمناه بجوز ما يوصل له. يعني ناقص 2 امتى بيعطيني الفيتش ستاتس ناقص 2؟ اذا انحذف ريكورد معين. فنحن ما بدنا اياه، بدنا ناقص 1. كيرسر قارن على قيمة ناقص 1. الدي الوكيت شو بتساوي؟ بتحرر المؤشر. الكلوز بتسكره والدي الوكيت بتحرر. اوكي؟ هذا شيء لدرس اليوم. في مثالين هون عن استخدام الكيرسر فيكم تشوفوهم، يعني انا شرحت عنهم بس اليوم شيء جديد. فيكم تشوفوهم وتقروهم لحالكم. درسنا القادم ان شاء الله رح يكون على الستورج بروسيجرز والفانكشنز. اوكي؟ because تمام. شكلتوا مجموعات للوظيفة لما بعد لسه؟ رشيد انت وطريق؟ لا هيك ما مش الحال. انتوا الثلاثة لازم كل واحد ينفذ الوظيفة لحالها. حرام هالطلاب ساعدوهم. انت ورشيد واحمد. ايه هي ايمان مثلا. ايمان امبارحه قلت لها تعي احضري اليوم انزلي مع الشباب لنشوف مين من الشباب. ما حدا بعث لكم انه بده
هلا ما جلستكم انتم الثلاثه اول جلسه كانه الطلاب عندكم اول جلسه بيحضروا اكثر من عدد الصف، بعدين ببلشوا بقى يتناقصوا شوي شوي لاخر جلسه جلستين بصفي اثنين ثلاثه. ما على فكره مو بس انه بالافتراضيه، يعني بكل الجامعات هيك تلاقي الطالب فايت ومتحمس بوصل اخر جلسه. هلا انا بقول لكم ليش. بصراحه يعني احيانا في بعض الطلاب بيقطعوا جلسه جلستين بدهم يرجعوا يحضروا اونلاين بضيعوا، وما بيحسنوا يرجعوا يحضروهم، او مثلا بتكسروا يحضروهم اوف لاين، فبصيروا بيجوا ما بيعرفوا شو صاير، فبدها متابعه. في طلاب بتكون اساسا مشغوله، يعني بتقول لك انا اخر ست ايام بقعد عليهم بحضرهم المحاضرات كلهم دفشه واحده، بدرسها الماده وقام بخلص. هلا المهتم واللي بده يتابع مثلكم انتم ما شاء الله عليكم فاكيد بيحضروا من الاول. هلا طبعا في سبب كمان ممكن، يعني اسلوب الاستاذ ما يحب الطالب، في شغله عاديه يعني. ولا شو رايكم؟ طيب هلا مين بده يساعدنا يا هلا ايمان؟ لا هي بتحضر بصف امبارحه مو اول مره. شوفوا انتم نسقوا بين بعض، نسقوا بين بعض، وخبروني اذا عندكم اي سؤال. معكم توفيق، بشكر استماعكم، بلقاكم الاسبوع القادم، يعطيكم العافيه.